السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا فيديو جديد. إن شاء الله اليوم غادي نوجدوا قريشلات بلديين اروع ما يكون والذ ما يكون بواحد الطريقة اللي هي سهلة وبسيطة. نتوما تبارك الله شوفوا كيجيو ناجحين من اول مره. بالنسبه للمبتدئ تتبعوا معايا من الاول حتى الاخر، ديروا المقادير اللي عطيتكم بالضبط، ما تزيدوا ما تنقصوا، وان شاء الله غادي يجيو ناجحين معكم كيف كتشوفوا معايا دابا. بسم الله على بركه الله. نبداو المقادير وطريقه التحضير. واحد الكاس عامر ديال العنبه ديال الحليب سخنته مزيان، ضفت عليه واحد 2 معالق كبار ديال الزبده، غادي نخليهم يذوبوا وندوز نبدا. هنايا بالضبط الدقيق خديت 8 ديال الكيسان ديال العنبه، 8 يعني، وغربلتهم مزيان، غربليهم حتى 2 المرات باش يعطيك الدقيق، يعطيك يبقى لين معاك. هنايا واحد المعلقه كبيره ديال الخميره الفوريه، وواحد المعلقه صغيره ديال الملح باش ما يجوش عاوتاني باسلين. ضيفي عليهم واحد الكاس ديال العنبه ديال السكر سنيده، وهنايا ضفت واحد معلقه 3 المعالق يعني معلقه كبيره ديال الزنجلان، حبه حلاوه والنافع، واحد 2 بيضات. البيضه الاولى غادي نديرها كامله، البيضه الثانيه غادي ناخذ غير البيض ديالها والصفر غنحتفظ به. هنايا غادي نزيد كاس ديال العنبه ديال الزيت النباتيه، واحد ساشي ديال الخماره ديال الحلويات، وهنايا 2 ساشي ديال زهره البرتقال غادي نطلقهم في الماء دافي ونخلطهم مزيان. هادو كيعوضوا المزهر ولا قلتي كاع راه كيجيو احسن. هنايا زدت ديك الزبده والحليب من بعد ما دابوا بيناتهم، وغادي نبدا نجمع الخليط ديالي شويه بشويه ونحاول ندخل المكونات مع بعضياتها بهذه الطريقه هذه. من بعد غادي نستعن بالماء دافي غير شويه بشويه باش نجمع العجينه ديالي. العجينه ما خصهاش تجي قاصحه وما خصهاش تجي كتلصق وجاريه بزاف، يعني انت غادي تشوفي في الاخر كيفاش غادي ترجع معايا العجينه ديالي. خدميها مزيان بيديك، دلكيها مزيان باش ديك الزبده وداك الحليب يدخلوا ويجيك القريشلات ديالك كيجيوك رطبين وزوينين. هنا من بعد ما دلكتها مزيان وجمعت العجينه ديالي غادي نغطيها ونخليها تخمر حتى يتضاعف الحجم ديالها. هنا من بعد ما تضاعف الحجم ديالها غادي نحاول نفرغها من الهواء ونبدا نخدم على سطح العمل. من بعد ما غادي ندهنوا شويه بالزيت. انتما غادي تشوفوا دابا غادي نبدا نقطعها كويرات صغار كبار اللي بغيتي ديك الساعه كل واحد ويقطع بالحجم اللي بغا. فوالا غادي نبدا شويه بشويه، بغيتي تقطعيهم من الاحسن يكونوا متساويين مع بعضياتهم باش ما يجيكش شي كبير شي صغير. وضروري ما تدهني البلاصه بالزيت كيف قلت لك، ودهني يديك بالزيت. فوالا هنا من بعد غادي نكمل الكويرات ديالي بحال هكذا كيف شفتي معايا. ضروري كيف قلت لك ما تستعملي الزيت باش ما يبقاوش، باش تفادي انهم يبقاو تلصقوا. دابا غادي نبدا نقرصهم شويه بشويه. ضروري ما كندير شويه ديال الزيت في يدي وكنبدا نقرص بهذه الطريقه هذه، ومازال خصهم يزيدوا يطرقوا بحال هكذا. غير رقيهم ماشي مشكل، مازال غادي نحطوهم يخمروا. مازال تبارك الله ملي كديرهم في الفران مازال كيزيدوا يطلعوا. غادي نتبع بهذيك الطريقه بحال هكذا غير بشويه. انا كنهضر مع البنات المبتدئات دقه دقه، لان العجينه تبارك الله راه كانت رطبه بزاف، يعني خصك تحاولي معها شويه بشويه باش ما يديفورماش لك في يديك. فوالا دابا غادي نحاول ندور على هاد الكويرات كاملين نقرصهم مزيان بحال هكا واستعني بالزيت كيف قلت لك شويه بشويه. ضغطي الوسط ديال الكره وعاد بديت توزعيها هكا على شكل دائري. صافي بحال هكذا. من بعد ما كملتهم ودرتهم في الطاوه ديال الفران، ضروري غادي نفرش ليها الورق ديال الفرن. صافي غادي نخليها تخمر على خاطرها ما عندهاش وقت، ولكن طلع لها مره حتى تلقيها طلعت بحال هكذا. هانتي دابا تبارك الله راهم خمروا. هنايا وجدت درت ذوبت شويه ديال القهوه سريعه الذوبان مع الحليب، وزدت عليهم داك الصفر بيضاء اللي خليت حتى جيتي صفر اخر ديال البيضه ضيفيه. ودابا غادي نبدا ندهنهم، ودهني حاولي ما امكن غير شويه بشويه باش ما تتقبش ليك، سينو لا قصتيها ولا ضغطتيها غادي تهبط لك القريشله ديالك. صافي غادي تزينيهم باش ما بغيتي انا زينتهم غير بالزنجلان، خليتهم بلديين 100%، يعني 100% خليتهم بلديين. زدت عليهم الزنجلان بحال هكذا. صافي درت عليهم كاملين. من بعد ما كنت ديجا مسخنه الفران ديال الغاز على درجه اللي هي عاليه، من بعد ما درتهم صافي نقصت عليهم العافيه وخليتهم يطيبوا على خاطرهم، ردوا معاهم البال البنات دغيا كيطيبوا. من بعد نزلتهم من تحت ديك الساعه كتولي انتباه مضاعف لان غادي يتحرقوا. صافي حتى كيتحمروا باش كيجيو معاك على هذا الشكل تبارك الله. بغيتي تحتفظي بهم بالمجمد، بغيتي تاكلهم ديك الساعه، المهم راه ما كيحشموكش كيجيو غزالين. صحتكم براحتكم. ما تنساوش لايك الفيديو، تعاليق اللي مازال ما اشتركش مرحبا بيه، والمشتركين ديالنا مرحبا بكم على طول. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.